مساء الخير حبيباتي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. إن شاء الله يا رب تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو تاع اليوم على مشتريات رمضان. شريت شوية مواعين، إن شاء الله يا رب ينالوا إعجابكم، ونتمنى منكم أنكم تشاهدوا الفيديو من الأول للآخر. ومرحبا بكم في مطبخ أم آلاء. نبدأ على بركة الله. أول شيء يعني بصراحة اشتريته، كل مرة نشتري حاجة. اشتريت إبريق الشاي، يعني التاي هذا تاي، هذا عجبني 60,000 بصراحة مليح. شريت طاوات، هادو يديروا 450، هادو يعني ما شاء الله ثقال، يعني المواعين كل واحد ومقدوره، كل واحد والمستطاع تاعو اللي يقدر يشري. ماشي محتم تشري حاجة غالية ولا تشري غير الحاجة اللي خرجت جديدة، لا بالعكس، انا اي حاجة تعجبني بصراحة راني نشريها، ما نقول لك ديما لا راح الموديل تاعها لا حتى شي. عجبني هذا ثاني تاع المعجنات، تحبي واش حبيتي تحطي فيه بوراك، مكتوب عليه رمضان مبارك. ان شاء الله ربي يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الاعمال منا ومنكم يا رب العالمين. هادو ثاني ثلاثة عجبوني 4، وكاينين اللي يجيو على شكل نخله، البلايص تاع الفناجل تاع لاتاي، وين تحطي الكاوكاو جوز لوز واش حبيتي تحطي التمر انتي واش مقدورك. هادو ثاني تاع الخشب عجبوني، نحطو فيهم الهريسه، نحطو فيهم مايونيز، يعني ما شاء الله. ال moule الاسطوري اللي الناس كامل بيه، صراحة انا السنة شريته، كل مرة نقول نشري وما كتبش ربي. 10,000. هادو ثاني يديروا 15,000 ال prix تاعهم الوحدة. شريت هذه الصفايه ما عنديش، شريت le fouet ثاني تكسر لي، كنت نخدم غير تاع هذه la soupière، هذه شريتها صغيرة باش ندير فيها المسكوتشو. شريت هذه المفارش، رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. هذه وهذه شريت زوج برك لخاطر عندي تاع رمضان اللي فات، الحمد لله يا ربي. وهادو ثاني عجبوني، على بالي بلي عندهم موده من اللي خرجوا، بصح عجبوني حبيت نشري، ماشي حتى من غير. هادو ثاني شريتهم مفارش صغار هكا تحطي فوقهم اي حاجة، تحطي فوقهم صحان. انا السنة الصحان ولا الفناجل ما شريتش، خاطر شريت العام اللي فات ومازالوا عندي الحمد لله يا ربي. بلاطو هذا صغير عجبني، شريته باش نحط القهوة ونتقهوى انا والزوج. هاد la planche شريتها ندير فيها الخضر والفواكه، وعندي la planche الاخرى تاع اللحوم، ما تخلطوش la planche تاع اللحوم مع تاع الخضر والفواكه. هذه ثاني تاع القهوة شريتها عجبتني ب20,000. تشربي قهوة بزاف، نديرو حنا الجزائريين نديرو في نحطو ال presse تحطي فوقها باش تحطي فوق la table ما تخسرلكش. وشريت ثاني هذه تاع ال jus، قرعه هذه تاع ال jus، كاين اللي حب يديرها لل jus، حب يديرها للماء، انت واش حبيتي يعني، لكن الاختيار. ما شريتهاش بالكيسان تاعها، شريتها وحدهم، انا عندي الكيسان. شريتها دير 60,000. وعجبوني هادو ثاني تاع ال flan، شوفي كيفاش جاي الشكل تاعهم ما شاء الله. هادو يديروا 70,000، صراحة شريتهم 70,000. عندي حتى العام اللي فات، حتى العام اللي فات مازالوا كيما راهم. يا ربي. وهادو ثاني عجبوني، نديرو فيهم salade fruits، ديري فيهم سلطة، يعني توجدي فيهم يعني ملاح. الوحدة ب15,000. وشريت هذه، تحبي ديري فيها تغسلي المواعين، تحبي ديريها تغسلي فيها غير الخضرة تاعك، الفاكهة، يعني كل واحد واش يحب. شريت ثاني هذه البرمة، هي منها كسكاس منها برمة، يعني الاخر تاعها السعة تاعها 6 لترات، يعني ما شاء الله. صراحة هذه شراها لي الزوج، ما على باليش ال prix تاعها وشحال. فيها بالمقله ما شاء الله، المقله كبيرة يعني تحفة. حبيت نشري واحدة صغيرة باذن الله اذا كتب ربي. هذا هما المشتريات اللي شريتهم، يعني الحمد لله يا ربي انه قدرنا وشريت اللي كتب. عندي المواعين تاعي تاع رمضان اللي فات، ان شاء الله ناكلوا فيهم بالصحة والهنا، وان شاء الله نصوموا بالصحة والهنا، وربي يتقبل منا ومنكم. على بالي بزاف ناس تقول لك وعلاش راكم تشريو، منين يجي رمضان وتروحوا تجراو وتشريو المواعين والهو فاش كنتو تاكلوا. الحمد لله كل واحد وعنده الماعن تاعو، وعندنا الماعن فاش ناكلو وفاش نشربو. بصح هذه عادة نحبوا نشريو ولو كان حاجة بالقليل، حتى والواحد يشري مغرف، يشري حتى كيما هادو تحطي فيهم تفرحي بيهم بالدنيا وما فيها. وكل واحد ومقدوره، وكل واحد وش منجم يشري. ان شاء الله ربي يقدرنا وربي يهنيكم ان شاء الله. حبيباتي هذه المشتريات تاعي للشهر الفضيل، ان شاء الله يا ربي نصوموا بالصحة والهنا، وربي يقدرنا، وربي ان شاء الله يتقبل منا الصيام والقيام. ما بقى عليا نقول لكم غير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.